من بعد ما شفنا الكور ديال البيلون فينانسيي في الفيديو السابق، دابا غادي نشوفوا لابليكاسيون نيميريك، سيتادير واحد ليكزارسيس على البيلون فينانسيي. البيلون فينانسيي توجور اكزارسيس ديال البيلون فينانسيي كيعطيونا جوج د الحوايج، كيعطيونا البيلون ديال لونتربريز لاكتيف والباسيف، وكيعطيونا دي زانفورماسيون كومبليمونتير. هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير هما اللي كنستعانوا بهم باش نديروا لو باساج من هاد لو بيلون كونطابل للبيلون فينانسيي. ليتاب الاولى في اي اكزارسيس ديال البيلون فينانسيي كتقتضي بانه كنجمعوا كنريغروبيو لي بوست ديال البيلون، سيتادير كنجمعوا لاكتيف ايموبيليزي راسو، كنجمعوا لي ستوك راسهم، كنجمعوا لي كريونس راسهم، كنجمعوا التريزور اكتيف راسو. في الباسيف عاوتاني نفس الشيء، كنجمعوا لي كابيتال بروبر راسهم، لي ديت الون موين تيرم راسهم، لي ديت ا كور تيرم راسهم، والتريزور باسيف راسو. قلنا هذه اول ايتاب. داكشي على شنو كنديروا، كنجيو هنا وكنحسبوا. فوالا الوغ كنبداو بلاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي باغ اكزومبل مناش كيبدا هو لونسومبل ديال لي زيموبيليزاسيون، حتى تقدروا تستعملوا بلون كونطابل حتى ليكار دو كونفيرسيون ديورابل، ديما كتكون الحاجه اللي قبل ستوك. متفقين؟ هادشي كامل لاكتيف ايموبيليزي كنمشيو كنديروا التوتال ديالو بالنت. متفقين؟ التوتال ديالو بالنت كتعطينا مثلا هنا 3940. كنمشيو لي ستوك راه لو مونطون ديالهم كيكون باين، الا كانوا عندنا بزاف ديال لي ستوك كنجمعوهم كاملين، لي كريونس هما لي كريونس كاملين، والتريزور اكتيف. فوالا من بعد ما كنجمعنا هادشي ديال لاكتيف كندوزو لداكشي ديال الباسيف. باسيف فينونسمون بيرمانون، هنا كنديروا نورمالمون لي كابيتال بروبر. فوالا هما لي كابيتال بروبر لي كابيتال بروبر اسيميلي. ديت الون موين تيرم هما كاع داكشي اللي عنده علاقه بلي ديت الون موين تيرم، ديت ا كور تيرم، والتريزوري باسيف كنجمعوا ليهم لي مون. الوغ هذه اول ايتاب. هاد ليتاب كتمكنني بانني ندير السطر الاول ديال الطابلو دو باساج، سيتادير كندير لي توتو كونطابل، كنحط لي مونطون اللي لقيت. دابا عاد كندوز لي زانفورماسيون كومبلي، سيتادير كنبدا كنخرج لو باساج من البيلون كونطابل للبيلون فينانسي. الوغ هنايا غنبقى ندير لكم كل حاجه شنو زعما شنو غادي تريتي، وهنا نديروا لكم كيفاش غادي نخرجوا. الا بقيتوا عاقلين في الكورس السابق، الا كنتو باقيين ما شفتوا الكورس السابق سيروا تشوفوا الكور عاد اجيو كملوا ليكزارسيس. قلنا اول حاجه كنشوفوا في البيلون واش عندنا 6 ديال الحوايج. اول حاجه هي لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، 4 ديال لي زيكار que ce soit écart de conversion passif durable, écart de conversion passif momentané, écart de conversion actif non couvert par une provision, ou durable, ou écart de conversion actif momentané non couvert par une provision, ou une subvention d'investissement. هاد الستة هادو بلا ما يقولوا لك des informations complémentaires خاصك دير لهم الغوتريتمون ديالهم. اول حاجه هنايا في البيلون كيبان لنا بانه كما كتشوفوا هنايا هذا راه اكستري ديال البيلون، عندنا دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما دي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. المونطون ديالهم هو هذا. اشنو قلنا كنديروا بالنسبه للايموبيليزاسيون اون نون فالور؟ قلنا كنقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي وكنقصوهم من لي كابيتال بروبر. فوالا كنكتبوا ايموبيليزاسيون اون نون فالور كنقصوا 150، حيت قلنا ديما كنترافايو بالنت، كنقصوا 150 من لاكتيف ايموبيليزي وكنقصوا 150 من لي كابيتال بروبر. ندوزو للثانيه، عندنا écart de conversion durable sur élément d'actif. Voilà. Alors هاد l'élément d'actif il est non couvert par une provision. كيفاش عرفتها؟ que ce soit يقدروا يكونوا قالينها ليا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير، ولا كنشوف هنايا هاد الكاز هادي ما كاينه حتى شي حاجه كتدل بانه راه درنا اون بروفيزيون. متفقين؟ alors non couvert par une provision هادي ولات son objet. Là, c'est une simple constatation, je m'excuse. Alors, c'est une simple constatation, c'est pour un élément de l'actif durable. Alors, fin qu'il y a l'élément d'actif durable, qu'on dit que non couvert par une provision, qu'on a 20 من l'actif immobilisé, ou qu'on a 20 من les capitaux propres. Ça fait? Alors, on a un écart de conversion. هادشي كامل راه مازال ما شفناش les informations complémentaires. غير من البيلون كنستنتجوهم. Un écart de conversion actif élément circulant. C'est non couvert par une provision. Alors, la différence, c'est qu'il n'existe pas dans l'actif immobilisé, mais dans les créances. Et là, je m'excuse, mais je suis 150, 140. Voilà, on a 140. من بعد l'écart de conversion راه كنظن بانهم باينين دابا، كنديروا ليهم غير ليكريتور راه باينه، كنقصوهم من ديت الون موين تاعهم كنزيدوهم في الكابيتال بروبر، و لي زيكار دو كونفرسيون باسيف اليمون سيركولون كنقصوهم من لي ديت ا كور تيرم وكنزيدوهم في الكابيتال بروبر.
الوغ ها هما خمسه. بقى دابا وحده ديال لي سوبونسيون دانفستيسمون، ما عرفتش ها هي عندي سوبونسيون دانفستيسمون. قلنا كنقيدو لامبو لاتون سور لي سوبونسيون دانفستيسمون. رجعوا لداك الطابلو اللي قلت لكم نقلوه ولا خليوه عندكم في الفيديو السابق. هاد لي قلنا كنشدوا هاد ال 500 هادي كنضربوها فاش كنضربوها هي في البورسونتاج ديال لامبو، حيت حنا كيهمنا غير لامبو لاتون. لامبو لاتون 500 في 30 هي ناقص 150، كنقصوها من لي كابيتال بروبر كنزيدوها في لي ديت ا كور تيرم اللي هي خصنا نخلصوها الدوله. فوالا الوغ هادو هما لي ريتريتمون كاملين اللي كنديروهم بلا ما نستعملوا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. حاولت نحطهم لكم كاملين هنايا باش تفهموا وباش تعرفوا كيفاش كنتريتيوهم. من بعد اشنو كنديرو؟ كندوزو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. كي قالوا لوبيراسيون رقم 1 كيقولوا لنا بانه لو تيران استيمي ا 300، يعني التيران اللي عندنا حنايا استيمي ا 300 في لو مارشي دابا يساوي 300 يعني هنا شوف العمله شنو هي. المهم حنا عندي ناخذ غير باش نبسطو نديرو 300 درهم باغ اكزومبل، كنقولوا بانه تيران ساوي 300 درهم على برا. حنايا كنشوفوا في البيلون ديالنا بشحال اونغيستري. فوالا في البيلون ديالنا داخل ب 250. الوغ حنا داخل في البيلون ب 250 اون رياليتي ساوي 300. اون ا اون بلي فاليو ديال 300 ناقص 250 هي 50. فوالا كنقولوا اون بلي فاليو سور تيران 300 ناقص 250 كنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي حيت بلي فاليو كنزيدوها في لي كابيتال بروبر. لوبيراسيون الثانيه قال لك لا فالور ريال دو ماتيريال اي اوتياج اي استيمي ا 1000، يعني واحد الماتيريال اوتياج في الحقيقه ساوي 1000. في البيلون بشحال داخل ب 1750. شنو كنقولوا بانه عندنا اون موان فاليو في الماتيريال اوتياج في الحقيقه ساوي 1000 وحنا مقيدينه ب 1750. توجور كنشوفوا لو نت. الوغ شنو كنديروا؟ كنشدو موان فاليو سور ماتيريال 1750 ناقص 1000 كنقصوها من لاكتيف ايموبيليزي وكنقصوها من لي كابيتال بروبر. لوبيراسيون رقم 3 لو ستوك اوتي de matières premières s'élève à 300. شنو قلنا على ستوك اوتي؟ ce sont des stocks qui ont devenu à long terme، يعني كنقصوهم من لي ستوك من ستوك العادي وكنزيدوهم في لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ لانهم هما ولاو ا لون تيرم. L'opération 4. Les provisions durables pour risques et charges sont sincères et correspondent à un risque lointain, sauf une provision de 40 correspond à un risque de moins de 3 mois. شنو كتعني هذه؟ هي بانه عندنا حنا واحد البروفيزيون صحيحه مي واحد البروفيزيون دورابل 40 فيها 40 درهم منها كوريسبون ا واحد لو ريسك موان دان، يعني بروفيزيون دورابل ديفوني ا موان دان. بروفيزيون دورابل ديفوني ا موان دان كاينه هي نورمالمون هاد لا بروفيزيون كاينه في الديت ا لون موين تيرم، وبما انها ولات ا موان ا كور تيرم شنو كنقولوا بانها كتزاد في الديت ا كور تيرم. L'opération 5, le résultat sera distribué pour moitié et mis en réserve pour l'autre moitié. كما كتعرفوا بان الريزولتا كيتفرق، هو الريزولتا كاين في لي كابيتال بروبر. النص ديالو هنايا قالوا لك بانه غادي تحط في الريزيرف اللي حتى هي كاينه في لي كابيتال بروبر، يعني ما غاديش نقيسوها. الا نقصنا منها وزدنا هنايا يعني ما درنا والو. ولوطخ مواتي غادي ندخلوها، خصنا نفرقوها، يعني خصنا نديروها في لي ديت ا كور تيرم. حنايا في البيلون كنشوفوا شحال عندنا لي ريزولتا نت، عندنا 100. قالوا لنا بانه النص فيها مشي للغازير والنص غادي ديستريبيو. حنا كتهمنا لا بارتي كي فا اتر ديستريبيو، يعني كنقولوا بانه الديفيدوند هي 100 في 0.5، يعني كنقصوا 50 من لي كابيتال بروبر وكنزيدوها في لي ديت ا كور تيرم. لوبيراسيون 6 لا بروفيزيون مومونتاني بور ريسك اي سون اوبجي. كنمشيو نشوفوا لا بروفيزيون مومونتاني بور ريسك فيها 200 ولات سون اوبجي. اذا شنو كنديروا؟ بروفيزيون بور ريسك اي شارج مومونتاني سون اوبجي كنحسبوها هنايا حيت قلنا بانه اللي كتهمنا منها هي 70%. لا بارتي كوريسبون ا 70%، حيت هذه مومونطاني. شنو كنديروا؟ كنقصوا 100% منها من لا جو ماكسكوز هنا شنو كتهمنا؟ كنقصوا 100% من ديت ا كور تيرم وكنزيدوا 30%، سيتادير نيشان كنزيدوا 70 كنقصوا 70% من في الديت ا كور تيرم بنفس الدور كنزيدوها في لي كابيتال بروبر. متفقين؟ هذه رجعوا للكور ديال الفيديو ديال الكور الا بغيتو تزيدوا تفهموها، راه عطيت اون ديتاي شنو علاش كنديروا هنا 70% وهنا 70%، ما كنستعملوش هاد ال 200. L'opération suivante, la valeur des effets à recevoir s'élève à 160 et sont facilement escomptables. C'est-à-dire بانه واحد ليفي د كوميرس 160. الا بغيتو تفهموا اكثر لي زيفي د كوميرس راه داير فيديو على لي زيفي د كوميرس،
واحد لي فيت كوميرس ب 160 ولا فاسيلمون سيسيبل، يعني كيهبط لو نيفو انفيريور. اشنو كندير؟ افي فاسيلمون سيسيبل هما نورمالمون كاينين في لي كريونس، كنزيدوهم في تريزوري اكتيف، كنعتبروهم بانهم ils sont disponibles. L'opération 8, les titres et valeurs de placement dont la valeur est de 60 sont difficilement cessibles. يعني هادو واحد لي TVP ولاو عندنا difficilement cessibles، يعني TVP يطلعوا للنيفو سوبيريور. TVP نورمالمون كاينين في لي كريونس، كنقصوهم من لي كريونس كنزيدوهم في النيفو سوبيريور اللي هو لاكتيف ايموبيليزي. اوبيراسيون 9 ان ستوك دو 80 est devenu insignable، يعني شنو؟ واحد ستوك ديال 80 خسر لينا. اشنو كنديرو؟ ستوك بيردو كنقصوه من لي ستوك وكنقصوه من لي كابيتو بروبر حيت ضعنا فيه. اوبيراسيون 10 une dette fournisseur de meeting est à échéance de 14 mois، c'est-à-dire واحد الديت فورنيسور، واحد الديت نورمال ديال الفورنيسور ولات عندنا ا بلس دان، يعني كنقصوها من هنايا، كنقصوها من لي ديت ا كور تيرم وكنزيدوها في لي ديت ا لون موين تيرم. Alors l'opération 11 des TP de 30 sont facilement cessibles. هذه حتى هي TP كاينين في لاكتيف ايموبيليزي، كنقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي وكنردوهم لي نيفو انفيريور. شنو هو لو نيفو انفيريور؟ هما لي كريونس. متفقين؟ هنايا عندنا لوبيراسيون سويفونت، وقيلا هادو هما لي زوبيراسيون اللي كاينين ديريكتومون. من بعد كنمشي كنحسب لي طوطو، كنجمع لاكتيف ايموبيليزي، كنجمع لي ستوك وهكا وهكا كيعطوني هاد لي مونطون. فوالا. الوغ هاد لي مونطون هادو هما اللي كنستعملهم باش نصايب لو بيلون فينونسي. دوزو بريزونطاسيون ديال البيلون فينونسي. هزيت هذاك السطر الاخر اللي كان عندي وكنبريزونطي لو بيلون فينونسي اون فالور اي اون بورسونتاج. لاكتيف ايموبيليزي هزينا هاد لي مونطون، ها لاكتيف ايموبيليزي كنحسبو، كنديرو التوتال ديالو وكنحسبو لي بورسونتاج. 3400 مقسوم على 6490 كتعطينا 52% الى اخره. نفس الشيء كنديرو بالنسبه للباسيف، كنحسبو التوتال وكنحسبو لي بورسونتاج. فوالا. الوغ من بعد ما حسبنا لو بيلون فينونسي اون غروند ماس كندوزو كنحسبو لي الفون دو رولمون، بيزون اون فون دو رولمون، تريزوري اكتيف و تريزوري نيت. الوغ كنبداو بالفون دو رولمون. الفون دو رولمون كيساوي لو كابيتال بروبر بلس لي ديت ا لون موين، ديت دو فينونسمون c'est-à-dire ديت ا لون موين تاع ناقص لاكتيف ايموبيليزي. الوغ فاش كنطبقوها شنو كتعطينا؟ فون دو رولمون تساوي 675 اللي هي الكابيتال بروبر زائد 2960 اللي هي لي ديت دو فينونسمون ناقص 3400 اللي هي لاكتيف ايموبيليزي كتعطينا 235. صافي. نحسبوا دابا البيزوان اون فون دو رولمون يساوي لي كريونس بلس لي ستوك هادو بجوج ناقص لي الباسيف سيركولون. نعوضو هي 1180 زائد 1450 ناقص 2800 كتعطينا ناقص 170. اخر شيء كنحسبوا التريزورينات. قلنا التريزورينات ممكن نحسبوه بدو ميثود. الطريقه الاولى هي كنشدو التريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف، ولا كنشدو الفون دو رولمون ناقص البيزوان اون فون دو رولمون كتعطينا نفس النتيجه اللي هي 405. الوغ هنا درنا لي كالكول، حسبنا فون دو رولمون، بيزوان اون فون دو رولمون و تريزورينات. دابا كنجيو لانتربريتاسيون اللي هي ليطاب الاخرى. فون دو رولمون بوزيتيف، besoin en fond de roulement négatif ou trésorerie net positif. كناخذوا داك الطابلو ديال لي زانتربريتاسيون وكنهزوا لي كومونتير كما هو. صافقين؟ كنقولوا بان لا سيتوياسيون الي فافورابل. علاش؟ لانه الفون دو رولمون الي بوزيتيف، البيزوان اون فون دو رولمون الي نيجاتيف. يعني شنو عندنا؟ واحد البيزوان نيجاتيف سيتادير مزيانه لينا. لو فون دو رولمون كوفر لا توتاليتي ديال البيزوان اون فون دو رولمون، يعني الفلوس اللي عندنا كتكوفري لا توتاليتي ديال لي بيزوان اللي عندنا. داكشي اللي كيخلينا باننا نديجاجي واحد تريزوري امبورطونط اللي هي ديال 405. متفقين؟ مي il faut faire des placements financiers ou investir cet excédent. c'est-à-dire بان التريزورينات شايطين حنا عندنا الفلوس حاطينهم غير في البنكه ولا حاطينهم. شنو خصنا نمشيو نديرو ليهم؟ خصنا نمشيو انفستيوهم ولا خصنا نمشيو نبلوكيوهم في البنكه باش نديرو نجينيريو دي بينيفيس في لو فيوتور. هنا كنكونوا وصلنا لا فان ديال لو كور ديالنا. كنشكركم على المتابعه، و الا كان عندكم نتوما شي اقتراحات على شي كور معين ما تنساوش تدخلوا للجروب ديالنا بريبا جيستيون الفرد امجد وتقولوا لنا شنو هو لو كور اللي بغيتو. ان شاء الله غادي نديروا هذا الفيديو على هذا الكور. ما تنساوش ديروا لايك، تكومونتيو، وديروا اشتراك، ديروا سبسكرايب معنا في القناه. وكنشكركم بزاف والى اللقاء.